في 2023 في شهر 8. كنت انا فما كيدخل الابن من عند الاب ديالو كيكون يعني كنعرفو مهمل، ما كيتهلاش فيه وداكشي، كندوش ليه، كنتهلا فيه. هذيك الجمعة في 2023 يعني ما كفانيش الوقت باش ندوش الوليد، يعني sinon ما كنتش عمرني كنت نفكر ولا عمرني كنت نقلبو ولا عمرها كطيح ليا في بالي بان هذاك الاب غتوقع لي شي حاجة مع من صعب. اما الاهمال والضرب، كان كيضربو، ما كيتهلاش فيه، ولكن انا ما عمرني فكرت زعما يقدر يوصل لهذاك الطريقه. مني انا شميت ريحه كريهه، انا باش عرفت بان ولدي مغتصب بالريحه. ما دوشت، كون دوشت ليه ما نسيقش، ما نعرفش. كون دوشت الولد ما عمرني نعرف بان ولدي مغتصب. alors انا مني شميت ريحه كريهه تبعت الريحه، يعني كان شهر 8 الصاد، كان ناعس بالشورت، راه وريتك الفيديو. تبعت الريحه، حيدت ليه الشورت، حليت لقيت هذاك الشيء، لا اله الا الله. قلت ليه: واش باباك il te tape encore؟ قال لي: oui maman، papa il me tape. j'ai dit: où؟ il m'a dit: dans les fesses. moi je croyais كيسحب ليا les fessées، كيدير لي les fessées، عرفتي الكبار كيديروا les fessées. ولدي واش les fesses dedans ou dehors؟ il m'a dit: maman، dedans، aide-moi s'il te plaît maman، il me tape dedans. صافي نطلع الاجراءات، ملي كان كيجيني مضروب، كيجيني هادي، درت نفس الاجراءات، حيت ولدي بزز باش هضر، كان عنده المشكل ديال النطق، وانا اللي كنت كنجري به باش ولا يهضر، كنجري به ال pédiatre، كنعطيه ليه، بصح نفسيته زوينه، كيرجع عندي مسكين مدمر مدمر نفسيته. صافي جريت عاوتاني، البيبان كاع مسدودين في وجهي، في سويسرا، في Delémont، canton Jura، la maîtresse عارفه كلشي، كلهم عارفين الحقيقه، mais ما بغاوش يعاونوني. انا شفت داكشي تخلعت، فهمتي؟ تخلعت، يعني داكشي كيخلع. ولدي مش نخالف القانون، يعني الا ما عطيتيهش la visite كتسمى بانك انت خالفتي القانون، ولكن باش واحد الدري مسكين مكرفس ويقولوا لك خالفتي، هذا راه تناقض، هذا راه تناقض. اش من خالفت القانون؟ واش الولد المحلول وتقول لي خالفتي القانون؟ يعني صافي انا من شفت الولد محلول وحتى شي واحد ما بغى يحميه، هزيت الولد وداخل المغرب. مني داخل المغرب شدونا في سبته، شدونا في سبته، الانتربول سمح فينا، جا الاب اللي دا الولد، يعني السيبه تجيك من الاخر، واحد السيبه اللي معمول الحبس، الدوش بارد، الفانيد، العذاب الاليم. الولد جا باه اللي دا، يعني الانتربول سمح فينا، يعني حتى الدراري مساكن اللي في سبته، ولاد سبته، ولاد اسبانيول، ما بغاوش الحقره، هما اللي مساكن ناضوا كيرونوها. بقيت فيهم ومشيت عندهم وطلبتهم، قلت لهم: voilà راه كيعطيوني الدواء وراه ما كنشوفش ولدي وراه هادي. هما اللي ناضوا رونوها. مني يعني قالوا لهم هادشي ماشي معقول، جاو les gardiens من بعيد، قادوا لي الامور باش نمشي في حالي. مني خرجوني، ماشي خرجوني، يعني مني حبس في سبته داروا لي transfert من سبته الحبس ديال الجزيراس، من الجزيراس الحبس ديال مالاغا، من مالاغا l'aéroport الحبس ديال سويسرا. يعني تقول انا واحد الارهابية ولا ما بقيت فاهمه والو، واحد الانسان بغى حقه ولا ارهابي. صافي مشيت لسويسرا عاوتاني نفس الاجراءات. المحامي اللي كان هو اللي كيحامي عليا، اللي جابها الطليق ديالي، اللي قال لي غنحمي لك ولدك، ولكن وقع اللي وقع، هو اللي خرجني من الحبس. بقيت مع ايام خرجني من الحبس. انا تصور مني خرجت من الحبس 4 ايام بالدواء، بالدوش بارد، 4 ايام. داك الدواء اللي كانوا كيعطيوك واش ديال ديال الحماق باش يحمقوني. واش يقدر يكون هو مديكلاريك بانك انت كتعاني من مرض نفسي؟ لا، واخا نكون كنعاني من مرض نفسي ما يعطوكش الدواء من غير مباشر، يعني كيديروا لك في قهوة في الحبس، كيديروا لك في الماء، كيديروا لك، فهمتي؟ ما يمكنش هذاك الشيء. ولكن السؤال مطروح بان يعني الدواء كتعطى par traitement، هادوك كيعطيوك ما عطاونيش traitement، non. حنا كنهضروا على l'Europe. l'Europe ما يمكنش، ما فهمتش. بان دول متقدمه. بعض المرات كنقول ما يمكنش. انا نفس الاسئلة اللي كيسولني بزاف، كيقول لي كيفاش بلاد القانون، حتى انا راه كنسول نفس الاسئله. ما علينا، تصور انا شحال من ما قلتهاش هذه نسيتها. خرجت من الحبس في سويسرا ب4 ايام، خدمت في طاكسي، خدمت وعندي الوراق وعندي الوثائق وعندي هادشي. خدمت في طاكسي اللي كانت الشركة ديالي اللي عطيتها لواحد المغربي. 4 ايام، رغم الدواء، رغم العذاب، خدمت طاكسي وكنسوق بالدراري الصغار، يعني عندي permis professionnel ديال la Suisse وكنسوق ب les enfants. يعني خرجت من الحبس، contrat ديال الدراري الصغار، خدامه، كنشوف ولدي كيتكرفس قدام عينيا كيف العادة. العام عام من 2024 في شهر 6 حتى 2025 في شهر 7 عاد عطاوني je quitte le territoire. ما كانش عندي الحق نخرج من سويسرا عام، وما عنديش الحق نشوف ولدي، ما عنديش الحق نقرب ليه، وكاتبين في ال jugement بان مني ندوز بالطاكسي وتشوف الولد ما تقربيش ليه، عندك 50 متر. يعني واحد الحقره حقروني. كيفاش دابا انت ام؟ يعني مشيتي حقروني. لل social، مشيتي سميتو يعني كلشي. المسائل اللي- Protection d'enfants، المحامي كيكتب لهم كاملين، mais ما كاينش واحد استجواب معايا، ما الدراري كاينش. ما داروش لي خبره؟ لا، طالبت بالخبره، ما دار expertise في سويسرا، ما دارش. كيقولوا لي كذابه ودايرين لي enlèvement de mineur plus كذابه، كنكذب. هادشي ما كاينش. وراك شتي الفيديو، ما يمكنش هاد الفيديو راه غنشرو، راه ما يمكنش. خصوصا انا دري صغير، ما غاديش يعني اللي غتسولي غيقول لك اللي كاين. وكان يقول لك واحد اخر. هو مسكين، مني كان كيمشي عندي 50%، 50% كان كيهضر، كانت عنده واحد الثقة في ماماه. ولكن مني حيدوه ليا، مني تشديت وعطاوه ليه، وعطاوه لواحد الوحش اللي انسان مريض. خرجت من الحبس كنخدم عاوتاني طاكسي، كندوز انا، واخا كيقول لي ما تقربيش، كنت كنحط طاكسي، نشوف ولدي، كنمشي نعنقو. ولدي كيقول لي ماما هربي هربي، la police غيديوك للحبس. يعني با خلعو، تيقول لي ماماك راه قالت بانني انا كنضربك راه مشات للحبس. يعني تيقول لي ماما ما تبقايش تقولي بابا كيضربني. صافي ولا خايف، ولا ما بقاش خايف على راسو، ولا خايف مسكين على ماماه. يعني واحد الظلم. ربما واش انتقام منك؟ ما عرفت اخويا انا، لا كان انتقام، هذا راه انسان مريض، هذا راه ماشي انتقام باش تنتقم. واحد الانسان داك لسويسرا، واحد الانسان دار كما قلتي، انا ما درتش فيه خير، انا درتو سند راجلي بين ولادي. كانت عندي شركة وتزوجت بها على اساس باش نوصلوا هذيك الشركه. يعني انا واحد الانسان ديتك لسويسرا مثلا، كاع ما بقيتيش بغيتيني وما بقيتيش بغيتي ولدك، سير دير وريقاتك والله يسهل عليك وخلينيش من انتقام. اش درت لك انا باش تنتقم مني وتنتقم من ولدك؟ كيفاش شي اب كينتقم من ولده؟ راه ولدو هذاك. ولكن دابا هذا هو مريض او لا معتبره ماشي ولده مثلا؟ ما يمكنش معتبرو ماشي ولدو، كاينه l'ADN. ما يمكنش اخويا، هذا مريض، هذا انسان مريض هذا. انت ال période فاش تعرفتي عليه قبل ما تمشي لسويسرا، شحال تقريبا ديال الوقت؟ ما واحد راه جواج هنا في المغرب شي عام قبل ما نديه، يعني عام ونص كنت معاه في سويسرا مني جا، mais هنا عام قبل باش خرجوا ليه الوراق. ما كانش كيبين لك بان النية لا، لا. يمشي وصافي؟ واحد الانسان كيصلي، كيفيق الفجار، يعني كيمشي راه قلت لك شكون كيجي، يعني mais ما عمرك تظنها فيه. واخا الوقيته ديال 50 50، شحال؟ عام ونص. صافي. اه. وشنو اللي خلاكم انكم تفارقوا؟ هادشي اللي قلت لك، يعني مهمل، ما بغاش يخدم، ما بغاش يهز المسؤوليه، بغاني نصرف عليه، ومني كنجي كنلقاه ما مهليش في الولد، الدار مرونه. يعني بغيت نطلق منه، راه مكتوبة في الطلاق. قال القاضي، قال لهم بان هي جابتني باش نقابل لها الولد. ويقول لي المحامي ديالي علاش المغاربة المسلمين normalement المراة اللي كتبرك في الدار، ماشي الراجل اللي كيبرك في الدار. قال لي قاضي سميتو سويسرا؟ راجل طليق ديالي، مني بغيت نطلق منه قال القاضي. لا، القاضي جاوبوا بهذا؟ لا، المحامي ديالي مني خرجنا من المحكمة قال لي اجي نسولك، قال لي اجي، ماشي المغاربة المراة اللي كتبرك في الدار. المحامي سويسري قال لي سولني، قال لي ياك مسلمين normalement الراجل اللي كيخدم والمراة تبرك، كيفاش راجل؟ قلت لي راه ما فهمتش هاد السيد normalement. والمحامي شاهد بعدني يجي يخدم معايا طاكسي. هو راه ما يمكنش انا جايبك باش تبرك في الدار. وبالمنطق بنادم كيمشي كيقطع البحر باش يخدم، حيت علاش؟ على اساس انه ما لقاش الخدمه. وجي نقول لك، شكون اللي الراجل اللي كيحبس مرته واش ودابا هذا راه قلب لا كنت قلب انا الآية. قلب الايه. الا كنت الولد غير نمشي انا نموت، نمشي ندير نولي راجل نيت. واخا ندمتي؟ انا ندمت حيت ولدت معاه هذاك الوليد، ما ندمتش حيت ديدو، ندمت هذاك الولد مسكين، راك شتيه مسكين، راه ندمت على هذاك دابا ما الوليد. كتشوفيش ولدك؟ لا، 3 سنين ما كنشوفوش، عنده عطينك على عطينو مده ما تشوفيش او لا؟ suspendu، يعني في انتظار، ماشي محيدين ليا وماشي عاطيني، يعني ما بين وبين، في انتظار، في انتظار. دابا حاليا ما عرفتيش الوضع ديالو معاه؟ ما عارفه والو، عارفه بانه عنده عايش معاه. يعني راك شتي الفيديو، راك شتي الفيديو، داكشي بان لك طبيعي؟ هو الدري ما غيكذبش عليه، بالنسبة للفيديو غتبان باين. كان كيهضر، دابا محال واش كيهضر. يعني انا الدري الا بغاو يهضر خصو يحميه بعدا، الحماية d'abord. من يحميو هذاك الدري ديك الساعة يهضر. اما باش تقول لي الدري عند واحد مريض كيغتصب فيه وكيتعدى عليه وبغيتي يهضر، هادي راه ما يمكنش. يعني هما تلقانو ما سولوش الدري يعني باش يعرفوا شنو كاين؟ من بعد هادشي سولوه، الدري ما كيهضرش عند باه. مادام هما كيسولوه كيعطيو لباه، كيفاش بغيتي داك الدري يهضر؟ ما خوف الا قال شي حاجة راه غيجي باه للدار غادي ينتقم منه. راه مثلاً. ينتقم منه. الرسالة ديالك انت لما كتوجهها، شنو هو المطلب ديالك؟ انا كنوجه رسالتي للمسؤولين والجمعيات يوقفوا مع هذا المواطن المغربي، وكنوجه aussi الرسالة ديالي لسيدنا، الله ينصرو والله يشافيه والله يخليه لوليداتو. يا ربي يا ربي توصلوا الرسالة ديالي من هذا المنبر. هذيك الجمعيات. ويتدخل، راه حنا وليداتو حنايا، راه الملك الله يخليه لينا. ويعني انا يا ما نكذبش عليك، انا السلطات ما يعني كنتمنى سيدنا يتدخل في هذه القضيه، هذا طفل بريء بريء. حسب ولد. وكنتمنى يعني هذا الفيديو اللي عندي يشوفوا، باش يعني الا شاف هذا الفيديو راه ما يمكنش، راك شتي الفيديو. كنتمنى يا ربي عاش الملك والله ينصر سيدنا والله يشافي سيدنا والله يخليه لوليداتو يا ربي. كنتمنى هذه الرسالة توصل لسيدنا، حيت راه ما كذبش عليك، راه سنين وسنين وانا كنطالب بالقانون يدار، mais باقي ما كاين والو. درت شكاية في الوزارة الخارجيه، درت شكاية في l'ambassade سويسرا ديال المغرب، درت شكاية في النيابة العامه، درت شكاية في حقوق الانسان، ويعني راني كنتسنى نحمي هاد الدري، راه ما يمكنش هاد الدري يبقى عنده. هادشي يعني ولا الشوق عندك بغيتي تشوف. ولدي تا انايا، كيفاش انا كأم وخدمت عندهم 16 عام، يعني كاع الاوراق عندي، الا بغى سيدنا لا بغى اي ورقة نوريها ليه. خاصني ان شاء الله توصلوا الصوت ديالي، كنتمنى توصلوا الصوت ديالي لسيدنا، الله ينصرو، الله يشافيه والله يخليه لوليداتو يا ربي يا ربي.